الحمد لله، نتيجة زوينه، 5، ولكن خصنا شوية ديال الانسجام ان شاء الله باش نوجدوا الفريقه ديالنا ال Coupe d'Afrique. وكنشكروا الطاقم التقني، جامعه كره القدم، ولكن ان شاء الله كنطلبوا من السيد الركراكي المحترم باش يوجدنا فرقه صحيحه. الحمد لله كاينه النتيجه، فرحتنا والحمد لله. ان شاء الله الماتش الجاي تا هو نغلبوا باش ناخذوا الانسجام ديال الفريق. واش كنقول في الاخير؟ كنشكروا مدينة وجده على النظام، كنشكروا الامن الوطني ولا الناس اللي واقفة كامله، السلطات المحلية ديال وجده، لان المقابلة كانت منظمه، كانت بخير الحمد لله. التنظيم فرحنا. ومن هذا المنبر كنشكر جميع الجماهير المغربية ديال وجده، لانهم ناس مربيين، ناس متخلقين، ناس رحبوا بنا والحمد لله. اللي كنتمنى من السي القجع، الله يطول لي عمره، هو ان ما الريف المغربي ولا الشرق المغربي خصو مركب، لانهم كيستاهلوا هاد الناس مركب من اكبر الملاعب في العالم، لان الناس هادو تيبغوا الكره. ها حنا شفنا وجده الحمد لله، اللي برا اكثر من اللي في الملعب، لانه كيموتوا على كره. اذا خصنا الريف المغربي والشرق المغربي خصهم ملعب باش يجمع لنا الجماهير ديال حسيمه، الناظور، بركان، احفير. الحمد لله، هذا الجمهور بغينا ليه ملعب كبير، لان كنطالبوا السي القجع، الله يطول لك عمرك كتخدم، بغينا من اكبر الملاعب. ومع كنتواجدوا في ال frontière ديال الجزائر الشقيقه، ووجده عاصمة الشرق، الحمد لله بغينا ملعب كيوصف من الملاعب العالمية لهذه المدينه. واللي كتشكر مدينة وجده وكنشكر جميع الجماهير المغربية من طنجه للكويره، من الحسيمه للكويره، من وجده للقرقرات. شكرا لهم، وان شاء الله l'équipe غتكون بخير. شعارنا الدائم الظلمي، ديما الله الظلمي. الوطن الملك. شكرا. الصحراء شكرا. مغربيه. الله يحفظك. تحية رياضيه. الله يعزك، شكرا.